خويا امين، فاش تتجي القرعة لشي واحد، شنو هي المميزات ديال هذه القرعة؟ القرعة ديال يونيت ديال ميريكان. القرعة ديال ميريكان هي كتعطيك الامكانية انك تمشي تخدم في الولايات المتحدة الامريكيه، تعطيك ال green card باش انك تمشي تخدم في الولايات المتحدة الامريكيه، وبطبيعة الحال على حساب ال niveau ديالك وعلى حساب الحظ ديالك كذلك. انا خويا غادي نعطيك معلومات قديمة شويه، لان بحكم ان الوالد ديالي كان عايش في ميريكان، اللهم ما عرفتش انا دابا الا كانوا شي ناس في الولايات المتحدة الامريكية كيسمعوني، فنعتذر الا كانت شي معلومة ماشي صحيحه، ولكن انا هادشي اللي انا في راسي قديم. دابا المشكلة ديال هاد ال green، في بعض الاحيان انا اللي سمعت واللي كان قال لنا الوالد ان بعض المرات كيتكرفصوا على صحاب ال green card، لانه ملي كيمشي تما كاع دوك الخدامين اللي ما كيبغيوش يعطيوها للشعب ديالهم كيعطيوها لهذوك صحاب ال green card. حاشاك مثلا يغسلوا الطواليت، يغسلوا المواعين، كاع دوك وكاع الاعمال الشاقه كيعطيوها لهم. اللهم الا كنتي تاني عندك niveau، كنتي تاني licencié او لا هذا ومشيتي كتقرا تما، يعني بديتي كت former راسك هنا، تقدر تخرج من دغيا، يعني كتقدر انك يعني تتقرا، تتكون عندك، الا كانت عندك اللغة تما تقدر تكمل قرايتك وكملتي خديتي des certificats من عندهم، بطبيعة الحال راك كتخلصهم ماشي فابور، فهنا كتقدر ديك الساعة تاخذ يعني des postes اللي هما محترمين شويه. sinon الا ما كان عندك والو، كنتي زرق، راه هادو هما les postes اللي كيعطيو.